بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد بیٹا ایحسب ان لم یرہ احد. أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين نون کو کھینچیں گے. وهديناه النجدين فلقتنا العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة ویری گڈ. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ویری گڈ. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة بالمرحمہ. یس. أولئك أصحاب الميمنة. یس. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. ویری گڈ. عليهم نار مؤصدة. یس. علیہم نار مؤصدہ. عليهم نار مؤصدة. نار مؤصدہ. یس ویری گڈ. بہت اچھا ماشاء اللہ. اور میں کل کو ایک بار اور اس کو سنوں گا. ٹھیک ہے. بہت اچھا پڑھا ماشاء اللہ.